السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحها في قناه كراسه بويما. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا نشوفوا فيه لاناليز سووت ولا لا ماتريس سووت. غادي نحاولوا دونك كما جرت العاده اننا نجاوبوا على جوج ديال الاسئله. السؤال الاول اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه هو pourquoi utilise-t-on la matrice SWOT، يعني علاش كنستعملوا هاد لا ماتريس سووت، شنو هي الفائده ديالها وشنو هما الاستعمالات ديالها. et comment peut-on tirer les avantages concurrentiels en analysant la matrice SWOT. هنايا طبعا من بين الاهداف ديال لا ماتريس سووت هي اننا نديروا له واحد لاناليز، ومن داك لاناليز يمكننا نخرجوا سكون ابل لي زافونتاج كونكورونسيال. دونك اون فا فوار بار لا سويت شنو هي لا ديفينيسيون ديال لي زافونتاج كونكورونسيال ولا لي زافونتاج كومبيتيتيف. دونك juste pour se situer par rapport à ce qu'on est en train de faire. Donc حنايا كنشوفوا الماركتين ستراتيجيك. Le premier chapitre اللي هو l'analyse de l'environnement. Fait l'analyse de l'environnement, on a fait l'analyse du macro-environnement, on a fait l'analyse du micro-environnement. L'analyse du macro-environnement, on a fait le modèle PESTEL. Donc, on fait un petit rappel, voilà. Donc, l'analyse du micro-environnement, on a les 5 plus 1 force de porteur. وبالنسبه للاناليز ديال l'environnement interne ولا diagnostic interne l'entreprise. Donc خدمنا ce qu'on appelle la chaîne de valeur de porteur. Donc طبعا التقسيم هو ان هاد les deux premières analyses اللي داروا هما متعلقين، يعني اللي متعلقين بالماكرو انفيرونمون والميكرو انفيرونمون كنسميهم diagnostic externe، والاناليز ديال la chaîne de valeur de porteur كتسمى diagnostic interne. فوالا دونك حنايا دابا في من مرحله حنا درنا لاناليز ديال دياغنوستيك اكسترن، درنا دياغنوستيك انترن. فوالا دونك درنا دياغنوستيك اكسترن، درنا دياغنوستيك انترن، ودابا خصنا نخرجوا بخلاصات. وهاد الخلاصات يعني خصنا نديروا واحد لا ماتريس اللي غنسميوها ماتريس سووت. في هاد لا ماتريس سووت عندنا لي بوين دو فورس، لي بوين دو فيبليس، لي زوبورتونيتي اي لي ميناس. كيفاش كنعمروا هاد لا ماتريس؟ كنعمروها انطلاقا من دو دياغنوستيك اللي داروا، دياغنوستيك اكسترن و دياغنوستيك انترن. دونك لا ماتريس سووت كما قلت متكونه من اربعه، سي اون ماتريس متكونه من اربعه ديال لي تيتر اذا بغينا نسميهم، ولا اربعه ديال لي كاز. لا بروميير كاز اللي فيها لي بوين دو فورس. دونك هنايا بعد ما درنا لاناليز دو لا شين دو فالور ديال البورتور، خصنا يعني نخرجوا بلي بوين دو فورس ديال الشركه ولا ديال المشروع ديالنا. دونك ممكن نخرجوا بوين نيميرو 1، بوين نيميرو 2، بوين نيميرو 3. وطبعا هاد لي بوين دو فورس خصهم يكونوا عندهم علاقه بلي فونكسيون. ملي درنا لاناليز دو لا شين دو فالور ديال البورتور قلنا بان كاينين دي فونكسيون ولا دي زاكتيفيتي اللي اعتبرناهم دي زاكتيفيتي برينسيبال، وكاينين دونك دي زاكتيفيتي برينسيبال، وكاينين دي زاكتيفيتي دو سوتيان. مع هاد لي اكتيفيتي برينسيبال و لي اكتيفيتي دو سوتيان خصنا نخرجوا على فوا لي بوين دو فورس نقاط القوه، وطبعا لي بوين دو فيبليس، يعني خصنا نخرجوا بواحد العدد ديال لي بوين دو فيبليس. دونك وهاد لاناليز ولا دياغنوستيك انترن، يعني هاد لا بارتي ديال لا ماتريس سووت هي يمكننا نعتبروها الخلاصه ديال الدياغنوستيك انترن. بالنسبه للخلاصه ديال الدياغنوستيك اكسترن اللي خدمنا فيها دو زوتي à savoir 5 plus 1 force de porteur ou le modèle ديال بيستل. خصنا نخرجوا les opportunités ديال l'environnement ou les menaces ديال l'environnement. Donc les opportunités par rapport à l'analyse de la concurrence, par rapport à l'analyse générale. اذا مثلا يقدر يكون غادي يخرج واحد القانون جديد اللي كيسمح فيه واحد لوبورتونيتي ولا بانتنا واحد لوبورتونيتي ديال الانفستيسمون، دونك خصنا نستغلوها. وكذلك لي مناس، بحال هنا ليكزامبل مثلا خرج قانون واللي بالنسبه لنا كي يعني سي اون مناس بالنسبه لنا، بحال ليكزامبل ديال 2016 ولا 2017 ملي خرج اذا بقيت عاقل مزيان اللي خرج القانون ديال زيرو ميكا. دونك كانوا كاينين واحد المجموعه ديال الشركات اللي كيشتغلوا في هذا المجال، خرج واحد القانون اللي كيمنع يعني المزاوله ديال داك المجال النشاط الصناعي ولا التجاري. دونك بالنسبه لنا سي اون
menaces اللي نورمالمون لي ماناجر ديال هاد الشركات خصهم ياخذوها في عين الاعتبار من قبل ويحاولوا انهم يديروا اون ترانزيسيون فيغ دوطرز اكتيفيتي باش ما يلقاوش راسهم بين نهار وليله ممنوعين انهم يزاولوا داك النشاط. دونك هذه سي اون موناس. دونك هنايا هذه الخلاصه كما قلنا ديال الدياغنوستيك اكسترن. الا هذه الخلاصه هذه السؤال دابا اللي كيتطرح فين غادي نخدموها، شنو هي يعني الاستعمال ديالها. الاستعمال ديالها اذا خدينا على بروميير بارتي يعني النصف الاول ديال لا ماتريس سووت، l'objectif هو اننا خصنا نخرجوا ce qu'on appelle les capacités stratégiques. Alors on va voir par la suite ce que ça veut dire les capacités stratégiques. النصف الثاني ديال لا ماتريس سووت اللي فيها الخلاصه ديال الدياغنوستيك اكسترن خصنا نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي. Donc on va voir ce que ça veut dire donc la capacité شنو المعنى ديال la capacité stratégique وشنو المعنى ديال les facteurs clés de succès. Alors la capacité stratégique d'après le site web emarketing.fr شنو كنقولوا بان la capacité stratégique d'une entreprise est l'aptitude de ses ressources et compétences à lui permettre de prospérer. هذه القدرة الاستراتيجية ديال الشركة هي القدرة ديال الموارد ولا الوسائل ديالها ولي كومبيتونس الكفاءات ديالها اللي غادي يعني يسمحوا لها باش انها تزدهر وتطور. دونك هذا المعنى ديال لا كاباسيتي استراتيجيك. دونك هنايا بحال اللي غادي نقولوا ملي غادي نديروا لاناليز ديال لي بوين دو فورس ولي بوين دو فيبليس اللي هما خلاصه ديال الدياغنوستيك انترن من بعد ما درنا لاناليز دو لا شين دو فالور غادي نخرجوا قلنا بلي بوين دو فورس ولي بوين دو فيبليس. دوك لي بوين دو فورس ولي بوين دو فيبليس غادي نخرجوا منهم هاد لي كاباسيتي ولا هاد لي زابتيتود اللي غادي يسمحوا للشركه انها يعني بروسبيرا تزدهر. دونك ملي كنقولوا لي ريسورس شنو كنقصدوا بلي ريسورس؟ كنقصدوا لي زاكتيف طونجيبل ولا انطونجيبل بحال مثلا لي ريسورس يعني الوسائل اللي عندنا لي فاكتور دو برودكسيون يقدر يكون دي فاكتور دو برودكسيون مواكن الات ولا دي بروفي مثلا الريشيرش اي ديفلوبمون اللي عندنا اخترع ولا ديبوزا واحد البروفي واللي بالنسبه لنا يعني ناس وحدين اخرين ما يمكنش يديروا نفس النشاط من غير انهم يشريوا من عندنا ولا يعني ياخذوا من عندنا داك لوتوريزاسيون ديال الاستعمال ديال داك لو بروفي. دونك بالنسبه لنا بالنسبه للشركه سي اون ريسورس ولا سو سون دي ريسورس. وعندنا لي كومبيتونس كنقصدوا بهم بالضبط لي بروسيسوس دو ديبلويمون دو دي ريسورس. يعني شنو هما لي بروسيسوس ولا لي بروسيدور اللي من خلالهم يمكننا نستغلوا هاد الوسائل باحسن كيفيه. هذا اللي كنقصدوا هنايا بالكفاءات. وهاد لي دو شنو كيعطيونا سكون ابل دونك لا كاباسيتي استراتيجيك. هاد لا كاباسيتي استراتيجيك كي regroupe les ressources uniques et les compétences fondamentales difficilement imitables par les concurrents. اللي غادي نسميوها سر ديال المهنه ديال واحد المشروع ولا ديال واحد الشركه معينه. يعني عندهم واحد الخلطه واحد الخليط متجانس بين لي فاكتور دو برودكسيون ولا لي ريسورس اللي عندهم وبين لي كومبيتونس اللي خدامين لي كومبيتونس بخصوص لي ريسورس هما ولكن هاد لي كومبيتونس منظمين سو فورم دي بروسيس يعني باش كندخلوا في الاندسترياليزاسيون ما كنبقاوش غير في يعني في الهوات كنرجعوا في الاحتراف هنايا. دونك يعني هاد الخلطه ديال لي كومبيتونس مع لي ريسورس واللي كتعطينا يعني اون كاباسيتي استراتيجيك. هاد لا كاباسيتي اللي هي صعيبه ان شي كونكورون يجي ويقلدها يعني ليميتاسيون ما صعيب انه يدير لا ليميتاسيون. دونك هذا اللي كنقصدوا بلا كاباسيتي استراتيجيك. بطريقه واحده اخرى ملي كنديروا هاد الاناليز يعني قلنا كنديروا دياغنوستيك انترن الخلاصه ديالو كنديروها في هاد لا بارتي لا بروميير بارتي ديال لا ماتريس سوت. ملي كنديروا الاناليز ديال هاد لا بروميير بارتي خصنا نخرجوا لي بيليي اللي عليهم المشروع ولا الشركه كتعتمد يعني بقوه. اذا مشى بيليي من هاد لي بيليي تزعزع اوتوماتيكمون يعني الشركه راه مهدده في الاستمراريه ديالها ولا المشروع مهدد في الاستمراريه ديالو. دونك هذا اللي كنقصدوا به لا كاباسيتي استراتيجيك. وعندنا دوزيام شوز اللي شفناها واللي هي لا دوزيام بارتي يعني لاناليز دو لا دوزيام بارتي ديال لا ماتريس سووت سميناهم لي فاكتور كلي دو سوكسي. طبعا هنايا على حساب هذا لو سيت ويب marketingstrategique.com
شنو كنقولوا les facteurs clés de succès? Les facteurs clés de succès sont des paramètres stratégiques dont la maîtrise conditionne le succès d'une entreprise par rapport à ses concurrents. يعني la première des choses, les facteurs clés ce sont des paramètres. بحال إذا عندنا شي application ولا عندنا une voiture ولا عندنا une machine وفيها des paramètres كيفاش نبارامتريو داك l'application ولا نبارامتريو داك la machine de telle sorte أن يعني ننجحوا مقارنة مع les concurrents. D'accord. Deuxièmement, nous allons identifier les facteurs clés de succès qui régissent le secteur dans lequel l'entreprise évolue, lui permet de comprendre sur quel levier il devra agir pour être performante. Donc, la première définition, le premier paragraphe, les facteurs clés de succès on a des paramètres stratégiques qui conditionnent la réussite d'une entreprise par rapport à ses concurrents. Ou le deuxième paragraphe, on a les facteurs clés de succès qui يمكن le marché. D'accord. بطريقة مبسطة بحال اللي غادي نقولوا les facteurs clés de succès هما les règles de jeu. غادي نلعب كرة القدم مثلا خصني نعرف لي ريغل دو جو ديال هاد الكرة ما يمكنش ندخل نلعب واحد الماتش وما عرفش لي ريغل دو جو لان اذا ما كنتش عارف لي ريغل دو جو ما نقدرش ننجح في داك الماتش ما نقدرش نربح في داك الماتش ولا باغ اكزومبل غادي نلعب اي لعبة رياضية ما خصني ضروري نعرف لي ريغل ديالها لي ريغل دو جو هاد يمكن باش يعني نقدر ندخل وننافس في داك اللعبه الرياضيه. نفس الشيء هنايا يعني بالنسبه للمارشي اذا ما كنتش عارف لي ريغل دو جو ديال المارشي ما نقدرش صعيب انني ندخل وننافس في داك المارشي. دونك ضروري خصني ايدونتيفي نعرف شنو هما لي ريغل دو جو ولا لي فاكتور كلي دو سوكسي ديال واحد السيكتور ولا ديال لو سيكتور اللي انا غادي نشتغل فيه باش الشركه يمكن لها انها يعني تنجح في هذا المارشي ونجح بالنسبه لي كونكورون مقارنه مع لي كونكورون ديالها. دونك هذا فيما يخص لي فاكتور كلي دو سوكسي. دونك غادي نوصلوا فينالمون سكون ابل لافونتاج كونكورونسيال ولا كومبيتيتيف. في لافونتاج كونكورونسيال عندنا قلنا لا بروميير بارتي les points de force, les points de faiblesse, les qui ont la capacité stratégique. On a la deuxième partie de la matrice SWOT, les fait les opportunités ou les menaces, les qui ont les facteurs clés de succès. Aide les deux. On a ce qu'on appelle l'avantage concurrentiel ou l'avantage compétitif. Mais quand on a l'avantage concurrentiel ou l'avantage compétitif, هو خليط متجانس بين les piliers ديال projet ou les ressources مع les compétences زائد les règles de jeu la maîtrise ديال les règles de jeu du marché. إذا كنت كنعرف les règles de jeu مزيان les règles de jeu ديال المارشي زائد عندي دي compétences وعندي دي ressources اون انترن وكل شيء يعني كيعرف عارفين هاد يعني هاد الثلاثي هذا عندنا دي ressources اللي هما منظمين بواحد الطريقه فيها واحد النوع ديال الكفاءه sous forme des process زائد هاد لي ressources ou les compétences كنعرفوا les règles du marché ou les facteurs clés de succès automatiquement غادي يكون عندنا ce qu'on appelle un avantage compétitif بالنسبه لي concurrents. يعني بالنسبه لي concurrents ديالنا غادي نكونوا ديما سابقينهم علاش لان حنايا متحكمين في هاد الثلاثي هذا. دونك هذا اللي كنقصدوا به l'avantage concurrentiel ولا l'avantage compétitif. دونك خلال هذا الفيديو حاولنا اننا نجاوبوا على جوج ديال الاسئله. السؤال الاول كان pourquoi utilise-t-on la matrice SWOT. السؤال الثاني كان comment peut-on tirer les avantages concurrentiels en analysant la matrice SWOT. دونك حاولنا اننا نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله. هذا الفيديو هذا غادي يكون يعني اخر فيديو بالنسبه لو بروميير شابيتر ديال l'analyse de l'environnement. كخلاصه عامه شنو شفنا في هاد يعني السلسله ديال الفيديوهات اللي كانت بالنسبه للاناليز دو لونفيرونمون. دونك هذه هي لا ديمارش اللي حاولنا نركزوا عليها ولا حاولنا نشوفوها. دونك شفنا بان لاناليز دو لونفيرونمون كنبداو بالماكرو انفيرونمون كناناليزيو الماكرو انفيرونمون بيستيل كندوزو من بعد الميكرو انفيرونمون اللي كنخدموا فيه هذا الموديل هذا. طبعا كاينين دوطخ موديل ولكن لو موديل لو بلوز اوتيليزي هو هذا الموديل 5+1 فورس دو بورتر. دونك حنا هنايا اون اناليزي لو ماكرو بلس لو ميكرو انفيرونمون ومن خلال هذا الدياغنوستيك
l'analyse ou الخلاصه ديالو جمعناها في les opportunités ou في les menaces. ومن هاد les opportunités ou les menaces خرجنا ce qu'on appelle les facteurs clés de succès ou les règles de jeu ديال le marché واللي غادي يكوننا 1/3 من هاد l'avantage compétitif. من بعد ملي درنا l'analyse de chaîne de valeur ديال porteur حتى هي également l'analyse de chaîne de valeur de porteur. Donc خرجنا les points de force ou les points de faiblesse ديال الشركة. هاد les points de force ou les points de faiblesse حاولنا اننا نخرجوا la capacité stratégique ديال الشركة. هاد الكاباسيتي استراتيجيك قلنا اللي فيها جوج، فيها les ressources وفيها les compétences. les compétences اللي كيكونديسيونيو طريقة الاستعمال ديال هاد les ressources، وهاد les compétences هما اللي كيكونديسيونيو لا كونيسونس ولا لا ميتريز ديال لي ريغل دو جو ولا لي فاكتور كلي دو سوكسي، كيعطيونا إذا اعتبرناهم 2/3. دونك هاد لي دو دونك غادي في الاخر كنخرجوا بان افونتاج اللي هو كومبيتيتيف. طبعا هنا هاد 2/3 ولا 1/3 سوني كون يعني ديمونستراسيون، مي غادي تختلف على حساب لي سيكتور، غادي تختلف على حساب لي زاكتيفيتي ايكونوميك. مي اذا خديناها ممكن مثلا في كلكو سيكتور غادي يكون المساهمه ديال لي فاكتور لا كونيسونس ديال لي فاكتور كلي دو سوكسي غتساهم في هذا لافونتاج غير ب1/3. ولكن كاينين دي سيكتور لو فيت انني كنميتريزي هاد لي فاكتور كلي دو سوكسي تقدر تساهم باغ اكزومبل ب1/2. وهنايا لو فيت ان عندي دي ريسورس اي دي كومبيتونس كيساهموا ب1/2. Donc, l'avantage concurrentiel ou la compétitif d'y aller. Donc, c'est en fonction de chaque secteur d'activité économique. Donc, هذا عموما باش تكون عندنا رؤية واضحة على la démarche à suivre من A حتى Z pour analyser l'environnement ديال l'entreprise. وخدمنا هنا دي موديل اللي هما معروفين وكيتستعملوا في العالم كامل. هاد لي موديل donc PESTEL 5+1 force de porteur, l'analyse de chaîne de valeur ديال porteur également, la matrice SWOT. دونك هاد لي زوتي اللي عندنا اللي يمكننا نستعملوهم وكنطبقوهم باش كناناليزيو لونفيرونمون دو لونتربريز. دونك من هنا للفيديو القادم ان شاء الله بحول الله اللي من خلاله غادي ندوزو لاناليز كونكورونسيال جو بونس لو دوزيام شابيتر. دونك نتمنى انني نلقاكم بالف خير، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في الفيديو ديال اليوم.